هل المهدي هو اللي هيبدأ الخلافة الراشدة ولا هو اللي هيختمها؟ نهاية الفيديو اللي فات حكيت لك باختصار عن الخلافة الإسلامية الراشدة اللي احنا داخلين عليها إن شاء الله. بس في سؤال مهم ومحوري وهيغير نظرتك للفترة اللي جاية كلها إن شاء الله. هل المهدي هو اللي هيبدأ الخلافة ولا هو اللي هيختمها؟ تعالى معايا نمشيها خطوة خطوة ونفكر بالعقل والدين. أول حاجة، كل الأحداث اللي بتحصل في حاضرنا دلوقتي بتقول إننا داخلين على تحرير المسجد الأقصى إن شاء الله. هم بيجهزوا دلوقتي لمرحلة النهاية، ذبح البقرة وتطهير الشعب وبناء هيكلهم المزعوم. يعني الأحداث وقع بنسبة 100% في حاضرنا دلوقتي. طيب حال الشعوب الإسلامية عامل إزاي؟ تعالى كده نشوف حال أمة الإسلام دلوقتي. الإيمان بالله بقى ضعيف، مضخمين قوة الغرب وخايفين منهم ومستسلمين تماما للرعب اللي بيزرعوه في قلوبنا. التيك توك والترندات بقت من الأساسيات عند جيل الشباب. أغلب الجيل الجديد مش فاهم حاجة في الدين وما يعرفش يعني إيه عقيدة، وعيهم مشتت وفي غفلة كبيرة عن اللي بيحصل حواليهم والفخ اللي اتعمل لهم من قوى الشر وأعوان الدجال علشان يضايقوهم ويسيطروا عليهم. مفيش قدوة، قدوتهم بقت البلوجرز والمشاهير. بقوا في كسل وفوضى، جيل مش واخد على التعب والمسؤولية، انفصلوا عن هويتهم. أغلبهم شايف الغرب هو النموذج اللي لازم يقتدوا بيه، وكتير منهم ما بيتكلمش عربي أصلا وللأسف مش فخور بإنه مسلم. يبقى اسمح لي أسألك سؤال مهم، هل الجيل ده بالمواصفات دي مؤهل إنه يدخل الملاحم الكبرى مع المهدي علشان ينشر الإسلام في العالم كله؟ أكيد لأ. يبقى ده معناه إن في جيل تاني، جيل تمهيدي، هيكون اشتغل على نفسه وتربى وتصلح وتأسس قبل ما المهدي ما يظهر ويقوده في المرحلة الحاسمة. تعالى نرجع تاني لتعريف الخلافة علشان نفهم الصورة بشكل أكبر. تعريف الخلافة هي نظام حكم فيه تسلسل خلفاء بالمبايعة. يعني مش حاكم واحد، لا، في أكتر من خليفة بيتوالوا على نفس الحكم. وده بيتأكد من الحديث الصحيح اللي آخره ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. فلو كانت الخلافة دي محصورة في المهدي بس، ما كانش النبي قال لفظ خلافة بمعناها المعروف وهو لا ينطق عن الهوى، كان قال رجل صالح يظهر آخر الزمان. يبقى من هنا نفهم إن الخلافة الراشدة اللي جاية مش من خلال شخص واحد، لكن هيتولى الحكم فيها أكتر من خليفة راشد. وواقع الأمة دلوقتي بيقول بوضوح إنها لسه محتاجة إصلاح ضخم علشان تكون مؤهلة للمهمة دي. طيب تعالى نرجع للخليفة المهدي الراشد اللي الناس منتظراه. صفاته من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، اسمه محمد بن عبد الله، من نسل النبي صلى الله عليه وسلم من فاطمة الزهراء. بيظهر فجأة وبيهيئوا ربنا سبحانه وتعالى للحكم، وبيقود الملاحم الكبرى ضد الروم والدجال. آخر سنة في حكمه هيحارب الدجال هو وعيسى بن مريم، وعيسى عليه السلام هيقتل الدجال. فترة حكمه 7 سنين فقط. هل انت شايف ان 7 سنين كفاية يبني فيها أمة كاملة من الصفر؟ الإجابة وبكل وضوح وحيادية لا. ليه؟ لأن ده ضد سنن ربنا سبحانه وتعالى في التغيير على الأرض. ربنا سبحانه وتعالى قال إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وأي تغيير كبير علشان يتم محتاج لمراحل كتير متتالية لازم يمشي فيها. حتى مع الأنبياء، الرسول صلى الله عليه وسلم أشرف وأعظم خلق الله والمؤيد بالوحي، قعد 23 سنة يبني في أمة الإسلام اللي كان عددهم آلاف فقط وقتها. 13 سنة في مكة بيصلح العقيدة وبيزرع الإيمان بالله في القلوب. 10 سنين في المدينة بيبني الدولة وبيحكم وبيغزو وبيثبت الإسلام. يبقى هل المهدي اللي مش نبي هيبني أمة عددها 2 مليار بني آدم ده حالهم في 7 سنين بس؟ دلوقتي خليني أقول لك نقطة يمكن أول مرة تفكر فيها.
هفترض معاك إن المهدي هو اللي هيبدأ الخلافة، وبعدها هيسلم القيادة للنبي عيسى عليه السلام، وبعد وفاة عيسى هيكمل حكم الخلافة خلفاء راشدين تانيين. طيب تعالى نمشيها بالعقل والمنطق والإيمان. المهدي رجل صالح ومهدي، يعني ربنا هيهديه ويوجهه للحق. لكن عيسى ابن مريم نبي ومن أولي العزم ومنزل من السماء، وهيحكم الأرض 40 سنة بالعدل، وهيحكم بشرع ربنا سبحانه وتعالى وبسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سؤال منطقي: هل ينفع رجل صالح يؤسس الخلافة وبعدين يجي نبي منزل من السماء يكمل مكانه، وبعدين ترجع الخلافة دي تاني لرجال صالحين بس أقل منهم في الرتبة؟ ولا إن يتوالى على بداية الخلافة دي خلفاء مصلحين يجهزوا شباب المسلمين ويكونوا اتحاد قوي للدول الإسلامية، وبعدها يسلموا كل ده للمهدي اللي هياخد الجيل ده ويقود بيه ملاحم عظيمة، ويكون هو المتمم للخلافة دي ومسك الختام، ويسلم بعدها حكم الأرض للنبي عيسى عليه السلام. يبقى من كل اللي فات ده نستنتج إن الاحتمال الأقرب إن المهدي هيجي بعد ما تكون الأمة بدأت طريق الإصلاح وبنت أول شكل حقيقي للخلافة اللي بيقودها خلفاء راشدين صالحين مصلحين في البداية علشان يصلحوا ويجهزوا ويثبتوا العقيدة في جيل شباب المسلمين، وهتوصل لذروتها بقيادة الخليفة المهدي اللي هيقود الجيل ده اللي عقيدته ثابتة وإيمانه بالله قوي، الملاحم الكبرى. وفي دليل قوي جدا كمان، وعلشان كده أنا سبته للآخر، إن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر إن المهدي هيبايع بين الركن والمقام. معنى كده إن فكرة المبايعة موجودة فعلا في الوقت ده ومتعارف عليها كمان، وده لا ينطبق على عصرنا الحالي، لأن لو طلع حد دلوقتي والناس شافت فيه الصلاح وقالت نبايعه رغما عنه، هتكون حاجة غريبة جدا وغير مألوفة للأغلبية، ومحدش هيصدقه ولا هيستجيب ليه. هتقول لي هو هيظهر في وقت فيه اختلاف بين الناس والأرض مليانة ظلم وجور، وهو هيملاها عدل وخير. هنا أنا هستعين بتفسير دكتور حاتم عبد العظيم اللي قاله في بودكاست وعي الأمة، مستند فيه على تفسير الشيخ الألباني، إن وقتها هتكون الخلافة قائمة فعلا وهتكون قوة عظمى، ولكن على مشارف نهاية الخلافة طبيعي هيحصل شوية خلافات ونزاعات، فربنا هيعز الإسلام والمسلمين بالخليفة المهدي علشان يثبت هذا البناء الكبير ويكمل بيه، ويدخل معارك عظيمة تكلل نهايتها بنشر الإسلام في الأرض، يعني في العالم كله. وهنا هيتغاظ الدجال جدا ويخرج في غضبة لم يغضبها قط. وبما إننا وصلنا لخروج الدجال، يبقى خليني أجاوب على سؤال مهم تاني. طيب وتحرير القدس مش دي مهمة المهدي برضو؟ بس تعال اسمع الترتيب كده. من الحديث الصحيح ده النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المهدي هيفتح القسطنطينية، وفجأة وهو هناك يوصلوا خبر إن الدجال خرج من مدينة أصفهان بإيران، ووراه 70,000 من اليهود عليهم الطيالسة، والدجال بيتوجه بعدها مباشرة على القدس وبيخليها مركز لحكمه. طيب لو ده هيحصل في زماننا ده، ليه الدجال يطلع من إيران؟ ليه ما يظهرش على طول من القدس وهي تحت سيطرة اليهود وجيشهم جاهز ودولتهم قائمة بالفعل وبتأييد من كل دول الغرب؟ الإجابة المنطقية والوحيدة إن القدس في الوقت ده مش هتكون تحت سيطرة إسرائيل أصلا، وإلا كان الأولى إنه يظهر من هناك ويعلن فتنته من مركز قوة، مش كده؟ ده معناه إن القدس قبل ظهور المهدي والدجال هتكون اتحررت بالفعل وسقط الكيان الصهيوني وانتهت سيطرتهم السياسية والعسكرية عليها. وده بيأكد نفس الطرح اللي ماشيين فيه، إن تحرير القدس والأقصى هيتم قبل ظهور المهدي، وإننا داخلين على مرحلة الخلافة الراشدة اللي هيتوالى عليها خلفاء مصلحين.
وبعدين يجي الخليفة المهدي في نهاية المرحلة دي للنصر وللتمكين، ويكمل فتوحاته ويواجه الدجال لحد ما ينزل عيسى عليه السلام ويحكم الأرض. طيب التكنولوجيا والإنترنت هل هيختفوا في الخلافة الراشدة وهنكون عايشين حياة بدائية؟ أبدا. تعال اشرح لك ليه. كل الأحداث اللي أنا قلتها لك فوق بتقول إننا قربنا جدا من بداية الخلافة دي، والعالم دلوقتي كله مربوط ببعض عن طريق الإنترنت والاتصالات، وانهيار التكنولوجيا معناه انهيار اقتصادي عالمي كامل لينا وللغرب قبلينا كمان. وده مش منطقي حتى إنهم يقطعوا التكنولوجيا عن العالم الإسلامي بس. ليه؟ لأن مصالحهم مربوطة بينا، خصوصا احتياجاتهم من البترول العربي لتشغيل مصانعهم وحركة تجارتهم وتنقلاتهم. يبقى نستنتج إن بالعكس الاتحاد الإسلامي القادم هيستخدم التكنولوجيا كوسيلة لنشر الدين والتعليم لإدارة الاتحاد ده. آخر وأهم نقطة، هل الفهم المنتشر عن المهدي هو فهم أهل السنة؟ بصراحة لا. كتير من الناس تصورها عن المهدي جاي من الفكر الشيعي، هيظهر فجأة وهيغير الدنيا كلها لوحده، إنه منتظر من زمان، هيسيطر على العالم بقرار إلهي. لكن في فهم أهل السنة إن المهدي رجل صالح هيظهر في الوقت المناسب، ربنا هيهيئه، لكن مش هيغير الدنيا لوحده. لازم أمة مؤهلة ومستعدة تستقبله وتجاهد معاه. الخلاصة من كل الطرح اللي احنا قلناه، الخلافة اللي جاية مش هتقوم على ايد المهدي، لكنها هتبدأ قبله وتتوالى فيها القيادة، وهو هيكون الذروة والختام مش البداية. أنا مش قصدي أحبطكم أو أهاجم أحلام أي حد، لكن حابة إن أنا أشارك معاكم رؤية مختلفة يمكن صادمة شوية بس فيها دعوة للتأمل. مش المفروض نستنى المهدي علشان هو اللي يخلينا نتحد ونتحرك ونحرر الأقصى. المسؤولية دي مسؤوليتنا إحنا كجيل وأمة. إحنا اللي لازم نشتغل على وعينا ووحدتنا ونمهد الأرض والقلوب علشان لما يظهر المهدي يلاقي أمة جاهزة تتحرك معاه وتنشر رايات العدل والحق في العالم كله. فلو عايز تبقى من جيل التمهيد والتحرير، ابدأ بنفسك، ارجع لربنا بقلبك، هذب نفسك بالبعد عن الشهوات، وكون من أهل الوعي والبصيرة. لأن الجيل اللي هيسلم راية الإسلام للمهدي لازم يكون جيل مختلف، جيل راشد، جيل عارف هو بيعمل إيه. وآخر حاجة، أنا مش عاملة الفيديو ده وبقول إن أنا كلامي صح وإنكم لازم تسمعوا كلامي وتصدقوني، أبداً. أنا بحاول أربط الأحداث كلها ببعض بالعقل والمنطق والدين. رأيي يحتمل الصواب ويحتمل الخطأ. إن أصبت فهو توفيق من ربنا سبحانه وتعالى، إن أخطأت فهو من نفسي. وبكون سعيدة جدا وأنا بتناقش معاكم في التعليقات وبسمع آرائكم. وأغلب التعليقات في الفيديو اللي فات كانت فيها رقي واحترام وبتدل على وعي عالي ومعرفة حقيقية بمعاملات الإسلام. أتمنى الفيديو ده كمان نتناقش فيه برقي واحترام، واللي ليه وجهة نظر مختلفة أو حتى طرح مختلف عن اللي أنا قلته هسمعه وهتناقش معاه فيه، وهنستفيد كلنا من بعض ونشتغل على إننا نكون سند وعون لبعض إن شاء الله في كل حاجة تفيد أمتنا الإسلامية. سلام عليكم.